وسهلا بكم فيديو جديد. معكم سلمى من قناة سلمى ريفيو. الا كنتي اول مرة كتشوفني فانا هنا كنهضر على كل ما يتعلق بعالم السينما، المسلسلات والمراجعات اللي غتخليك تختار شنو تفرج فيه وانت مرتاح. هدفي في هذه القناة هو نقربكم من القصص اللي كنشوفوها، نحللوها ونخرجوا منها كاع دوك الاسرار المخبيه. فمرحبا بك في العائلة ديالنا، ما تنساش تشترك وتفعل الجرس حيت اللي جاي غيكون اقوى بزاف. اليوم غادي نهضروا على واحد المسلسل اللي قلب الدنيا هاد السنين الاخيرة، مسلسل كلنا موتى او All of Us Are Dead. تخيلوا معايا نهار عادي في مدرسة ثانوية كورية، الدراري كيضحكوا، الحب، المشاكل ديال القراية، وفجأة كلشي كيتحول لكابوس حقيقي. القصة ديالنا كتبدا من واحد البلاصة ما تطيحش على البال، مختبر العلوم ديال المدرسة، فين واحد الأستاذ يائس بغى يحمي ولدو من التنمر، صدق صانع فيروس بيولوجي اللي كيرجع بنادم وحش كياكل في عباد الله. الروينة بدات بعضة وحدة، وفي دقائق المدرسة كاملة ولات مجزرة. الممرات اللي كان كيدوز منها الضحك والنشاط ولات عامرة بالدم، والدراري كيهربوا من الموت. كنتبعوا مجموعة ديال الطلاب اللي لقاو راسهم محاصرين وسط الأقسام، وباش يبقاو عايشين اضطروا يستعملوا ذكائهم وأي حاجة طاحت في يديهم من كراسي، طوابل، وحتى أدوات الرياضة باش يواجهوا الزومبي ما كيعيا ما كيرحم. والمسلسل هنا ما ركزش غير على القتيلة، بل خلانا نعيشوا معاهم لحظات اليأس، الغدر، وصدمة أنصاف الزومبي اللي هما بشر بقوة وحوش. هادشي اللي زاد القصة غموض وتشويق. بالنسبة للرأي ديالي الشخصي، المسلسل عرف كيفاش يضرب على وتر الحساس ويجمع بين الرعب الزومبي والدراما العاطفية. الإخراج كان هربان بزاف، خصوصا دوك اللقطات الطويلة في ممرات المدرسة، كتحس براسك محاصر مع الطلاب وكتقطع النفس معاهم. ولكن واخا هاد القوة كاملة، كاين شي نقاط اللي شوية طلعوا الدم، بحال الطول ديال الحلقات اللي وصل 12 حلقة. في شي بلايص حسينا بالتمطيط وبحال يلا الأحداث كتعاود بلا فايدة. حتى التصرفات ديال الجيش كانت مستفزة، وشي قرارات اللي خداوها كانت غير منطقية، وبحال يلا كان الكاتب بغى غير يزيد عدد الضحايا وصافي. في الختام، كلنا موتى كيبقى تجربة ضروري تعيشها إلا كنتي محب للرعب الكوري. واخا فيه عيوب بسيطة، ولكن قدم لنا صدمات ما كناش كنتوقعوها، والنهاية اللي خلتنا كاملين كنتسناو الموسم الثاني بأسئلة كثيرة. مسلسل كيستحق المشاهدة والتقييم العالي، وأكيد غادي يخليك تفكر 1000 مرة قبل ما تدخل شي مختبر ديال العلوم. حد هنا سالينا، كنتمنى تخليو شي like، subscribe باش يوصلكم اي جديد. تلاقاو فيديو الجاي، تهلاو.